حيوان. يلا، يسموك راس الطنجرة مو؟ اي، انا راس الطنجرة وانت راس القرنابيط مو؟ تضحك؟ ها ها، تريد تموت؟ يلا يلا، وين فلوسي يا؟ تريدني اقول لك وين الفلوس؟ انت ما يليق عليك التعصب، يعني انت رجال عصابة. ايه. وهمت العصابة مالتك محترمة. ايه. وقوية مو؟ صحيح. لا عاد، خليني احكي لك القصة كلها. شنو؟ احكي لك القصة والفلوس. يلا روح للحبال عمود يحكي. بس سيدي. هي شوف، أنا لزمت الفلوس ولقيت الشرطة دا تلحق بوراي، وهذا الشي ضمت الفلوس ولزمت أريد.